عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيتكم إن شاء الله في فيديو جديد ووصفة جديدة، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما ندخلوا في الفيديو ما تنساوش ديروا لي ابوني وتشتغلوا وديروا لي جيم باش تكبر القناة بكم. اليوم جيتكم في وصفة جديدة وهي سعال الجاف. عندنا هنا رانا هلا في فصل الخريف كما تعرفوا، كاين ناس عندها سعال حاد يعني تكحكح بالاسمو. اليوم جبت لكم وصفه ان شاء الله طريقه يعني مجربه مضمونه باذن الله. كما راكم تشوفوا وصفه عندنا حبه بصله، كما راكم تشوفوا حبه بصل، وعندي اسمه انا راح نربي حبه تاع البصله تاعي، انا مش راح نقطع كما راكم تشوفوا. بسم الله. الاحسن تكون البصله ناعمه باش تنعموا البصله كما راكم تشوفوا. طريقه ان شاء الله تفيدوا كيما احنا نستفادوا نفيدوكم معانا ان شاء الله. كما راكم تشوفوا انا راني رافي في الحبه تاع البصله تاعي على قدر المستطاع. كما تعرفوا هلا انا في فصل الخريف، يعني كاين برد وتغيير الجو يتغير. كما تعرفوا الانسان بيلبس ويشلح وينحي. البصله حرقتني، عفوا بصله حرقتني. انا كما راكم تشوفوا انا رجعت لكم كانت حرقتني البصله. هنا انا بعد ما ربيت البصله تاعي كما راكم تشوفوا، بعد ما ربيتها هنايا عفوا نحي لها القشور هذو. بعد انا ما ربيت البصله تاعي كما راكم تشوفوا حبه بصله بالماء تاعها. هنا انا عندي عسل، اللي عنده عسل ولا ما عندوش يستعمل. انا عندي عسل كما راكم تشوفوا هنا انا عندي العسل تاعي. يعني هذه وصفة مجربة، انا كل سنة يعني ندير نفس الطريقة. يعني انا عندي صدري يوجعني كثير، يعني الصدر تاعي يعذبني. هنا البصل بعد ما ربيته هنا كما راكم تشوفوا انا راح نديرو في وسط العسل. هنا راح نخليه مدة ساعتين في وسط العسل قبل ما نجي نرقد في الليل. نخليه قبل ساعتين رافي نخلطه. هنا بعد انا ما راح نخلط البصل تاعي، خلط البصل كيف راكم تشوفوا خلطه. هنا يعني وصفة مجربة، يقول لك وصفة مش مجربة وكذا. اسمه تاع جدودنا بكري كانوا عايشين بهذه الوصفات، يعني كنا تعلمنا منهم اشياء كثيرة يعني الحمد لله. كما راكم تشوفوا انا خلطت البصلة والعسل تاعي كما راكم تشوفوا. نخليهم مدة ساعتين. هنا خليهم مدة ساعتين. بعد ساعتين بالليل كي تجي ترقد في الليل تاكل زوج مغارف كما راكم تشوفوا البصلة والعسل. واستنونا راح نوريكم الطريقة الثانية بإذن الله. هنا أنا رجعت لكم بعد ما درنا الوصفة الأولى وخلصنا منها وخليناها ترتاح، خلوها مدة ساعتين ترتاح. وبعدين في الليل كيما نجيو نرقدو ناكلو مغرفة ولا زوج. في الصباح ثاني الإنسان كي ينوض ويكون على الريق ثاني ياكل مغرفة ولا زوج. وبإذن الله في 3 أيام راح تشوف النتيجة، يعني تنحلك مرض الصدر هذا ولا السعال هذاك الحاد والجاف هذاك بإذن الله يروح. الطريقة الثانية عندي أنا هنا غليت الماء تاعي هنايا. أنا عندي زعتر بري هنا كما راكم تشوفوا. هوريكم الطريقة هاهو. أنا بعد ما خليت الماء يغلي هنا راح ندير كمية تاع الزعتر تاعي كما راكم تشوفوا ونغطي عليها. هنا نغطي عليها نخليها مدة ربع ساعة. وبعد نخلط ونجيب الكاس تاعي هنا ونستعمل. ومن الأحسن شربوه صباح وشربوه
المساء قبل ما ترقدوا. استعملوه بإذن الله، أسبوع بإذن الله إن شاء الله تتنحل السؤال. وقبل ما ننهيو الفيديو ما تنساوش ديروا لي اشتراك وتفعلوا في الجرس، تفعلوا الجرس وديروا ابوني باش يلحقكم جديد، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفة جديدة. في امان الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.